2015، 2010، 2024، 2005. هاك شيخ وليد، 2005 هذه. هذيك كاس سفير. سافير. وهذه؟ السافير. وشحال من كاس سافر عندكم؟ عندنا ثلاثة، داروا أربعة كأس سافير، دينا ثلاثة على أربعة. وهذه ال quatrième داروها، ما داروهاش les clubs، داروها la Ligue d'Alger les ligues. هذه تاع اينات تاع تونس، normalement 2005 اينات، هذه في تونس 2012. واش ثاني كاين؟ هذه cadets 2023، 2023، 2024، 2009 ثاني، 2009 في تونس. 2019 في عام ندو خمسه كاع les catégories، ندو اينات، ذكور، junior، cadets، minimes. كاين مازال معلقين من الفوق، كاينهم هنا senior 2018، 2018، هام لك senior و junior. وهذه العربي تاع الانديه. هذه ثاني شنو؟ 2006، 2013، 2017، كاس سافير. هذه الدوانه تاع الشجار، هذه تاع ال junior. واش ثاني كاين؟ trophée احسن نادي، هذا تاع الاخلاق تاع النادي تاعنا 2022. ليس متسميش. Coach فوضيل، واش تقدر تحكي لنا على طريقتكم في التدريب وصناعة الأبطال؟ شوف، التدريب ماشي لازم غير les entraînements، التدريب لازم يكون ثاني la discipline، استمرارية في التدريب، فهمت؟ ماشي غير l'entraînement، ماشي غير ضرب وصاي. الاستمرارية في التدريب ثاني تعاونك، ماشي تجي زعما اليوم وعلى سمانه ما تزيدش تجي، تما تلقى résultat. Rapide عليها، rapide. كون réaction تاعكم rapide، طق طق طق، ديرها شو combat. Position، réaction. رياضة التايكوندو ماشي لازم تكون غير تاع تضرب، لازم تكون عندك الاخلاق هي الاولى، قبل ما تدخل ال tapis لازم تكون عندك الاخلاق، فهمت؟ ماشي تكون ماشي غير تاع تضرب، ما يكونش عندك اخلاق impossible t'avancer في هاد la discipline. اخدم، ما تسناش combat، هذه ماشي exhibition، خدم. هي المنافسات المتبقية هذا الموسم؟ بقات ان شاء الله كاس الجزائر ذكور واناث، ان شاء الله première place. ان شاء الله. ولاية و nationale. ولائيه ولا. اذا بقات كاس الولاية والكاس الوطنيه. نعم. بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله المرتبة الاولى اناث وذكور. C'est bon l'équipe، programme الصباح، programme joueur des joueurs. OK، come on. Salut, fini. نقول لكم كلمة اختتاميه، باش مرحبا بكم عندنا، رانا نديروا ان شاء الله مقابلات وديه الجمعه، مرحبا كاع les clubs اللي كاينين يجوا ان شاء الله، ونشكر حمزة قيبوج على هذا البرنامج. يعطيك الصحة.